مش عارف. طب ممكن دلوقتي يا عمرو يفكر في الاعتذار عن البطوله العربيه؟ هتبقى محسوبه ازاي يا عمرو اذا يعني؟ استمر الحال بالشكل ده انا رايي يعتذر. ولا أنا المدير وجهة الفني ده نظري. ممكن يعدل الامور شويه؟ هنشوف المدير الفني هيقدر يعمل ايه، لكن لو استمر بالحال ده انا شايف ان طبعا يعتذر، لان ده مش هيبقى عنوان كويس لكره القدم المصريه مع كامل احترامي. انا بحب الزمالك وبشجع ده، بس ما ينفعش اللي بيحصل ده. الصفقات مستوى الجديدة. الاداء ده والصفقات دي ما ينفعش. ادي يا عم الصفقات الجديده، قالوا لك صفقات جديده والزمالك لو الصفقات الجديده لعبت هيتحول حاجه ثانيه. الصفقات الجديده لعبت الزمالك خرج من افريقيا، الصفقات الجديده لعبت الزمالك خرج من كاس الرابطه. بس بقى الصفقات يعني الجديده بس عايز اقول لك مش الموضوع مش في الصفقات الجديده برضه، خلينا ليه يا عمرو؟ مش انتوا عمرو ده اللي دول قلتوا ثلاث لعيبه يعني هم دول ده تعب ده انتوا وقفتوا مصر عليه، ده نشاط في مصر كان هيتلغى لا بسبب الثلاث لعيبة دي. وقفنا مصر علشان ده حقك. طب ماشي، حقك انك طب ما لا ده لا الموضوع. الحق اوكي حقك، لكن الكلام اللي انت قلته عن انتوا الثلاث بصراحه صفقات ما دول تعرفوا الحق. يا عمرو، لا اللي انتوا قلتوه يا عمرو، انتوا عملتوه على الهلال السوداني. بالحج طب خلينا في الهلال السوداني بس. ايه السوداني طبعا يعني مزعلين الناس ليه؟ ده دول شعب واحد. انا بصراحه يا عمرو انا مندهش جدا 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 يعني من موقف الهلال السوداني قبل وبعد المباراه. انا قلت بعد المباراه خلاص خسروا هزيمه ساحقه وهم ما عملوش اي حاجه يستحقوا عليها ان هم يستمروا في البطوله، لكن رد فعلهم غريب جدا جدا. يعني ايه البيانات اللي بيعملها ده نادي الهلال السوداني؟ ده يبقى ملك البيانات وبعد كده اكاذيب اكاذيب اكاذيب، وبعد كده يطلعوا بيان عبيط، بيان عبيط بجد. يعني يقول لك مش عارف العنصريه، لا مش اكاذيب ولا يا عمرو لما يتهموني بالعنصريه يعني هو بس الموضوع ما فيش اي عنصريه ولا اي حاجه، لازم نبقى منصفين. الموضوع بسيط، هي مباراه كره القدم في النهايه، لازم الناس تبقى عندها طب يا عمرو لو رياضيه. طب يا عمرو اللي بعد يكسب المباراه يشد على ايده، اللي يخسر والوعيد للانديه المصريه، والوعيد للانديه المصريه. والنهارده يفبركوا فيديو، طبعا الفيديو ده لولا بس ان احنا الجماهير المصريه واعيه جدا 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 والاعلام المصري واعي جدا جدا، مش هنخش معاهم في المعركه دي، لان اولا المعركه غير متكافئه، لان احنا لو دخلنا عليهم في المعركه دي انا طبعا مش هقول احنا ممكن نعمل ايه، لكن بغض النظر، لكن انا بقول صح. يعني فين وزير الشباب والرياضه في السودان؟ يعني يوقف المهزله دي يا جماعه، في حاجات اكبر بكتير جدا جدا من مباراه كره قدم. ما ينفعش البيانات اللي بيعملوها دي، ما ينفعش اتهام شعب اخواتنا يتهمونا ان احنا عنصريين، ما ينفعش يقولوا ان الفيفا مش عارف وقع غرامه 500,000 دولار على النادي الاهلي واعتماد فوز الهلال 2-0. الحاجات دي يا اخوانا والله العظيم بتعمل فتنه، وانا بطالب مسؤولين في نادي الزمالك، يعني اليس فيكم رجل رشيد؟ يعني اسف في السودان قصدي ان حد رشيد. الزمالك يعني عندك عقده، انت عامل لك عقده من كتر الهزايم بس. فانا بقول لك يعني عايز بس حد في السودان مسؤول في السودان بس بجد، يعني رجل رشيد في السودان يطلع يقول لاداره نادي الهلال السوداني انتوا خسرتوا كوره، اتبهدلتوا في الكوره، فخلاص بعد كده التهمكم في ايديكم، انتوا جايين تبكوا انكم تخسروا هنا. ماتش سان داونز كان على ارضكم وضربه الجزاء كان على ارضكم، يعني هو كمان الاهلي كمان ضيع لكم ضربه الجزاء. لا طبعا اقل شويه وسيبكم من الشغل البايخ ده بتاع البيانات ده. منه لله اطهر الطاهر اللي ضيع ضربه الجزاء هو اللي عمل ده كله في الهلال السوداني، فلا تلومن الا نفسكم. انا دي وجهه نظري. وده ضربه جزاء قدام الاهلي نفسك وبقى مثلا لكن عايز اقول له لوم نفسك الاول، بلاش البيانات وبلاش هي مباراه في كره القدم ما تتعداش ده. الموضوع مباراه وانتهت المباراه، فريق فاز وفريق خسر، خلاص انتهى الموضوع. ما تشوفش مربوحه طيب؟ لا بتابع رامز. لا انا بحب مربوحه، هو ماسك لعبه الزمالك، انا بحب قوي رامز كده. لا انا بشوف مربوحه ما بشوفش رامز ده خالص. عيب يعني، انتوا اللي علمتوهم البيانات، احنا البيانات. لا بس احنا بياناتنا متزنه. ايه؟ متزنه. لا يعني حتى المهم يجيبوا حد يكتبوا بيانات كويسه حتى يا اخي. ماشي هنجيب لهم المسؤول البيانات النادي الاهلي. ماشي وبات لهم، والله العظيم لو عملنا بيانات هنعمل لهم بيانات احسن من كده. دلوقتي عايز اسالك سؤال، بصفه ان الزمالك عامل لكم عقده ومعقدكم دايما جدا، مضايقكم ودايما مكلكع عندكم في اي حاجه تقولوا الزمالك. ثانيه واحده بس، عقلك الباطن من وحده طلع قال الزمالك مش عارف. لا عشان كده بس الهزايم، اصل هو نفس نظريه المؤامره يعني. بس انا بس عارفين ليه انا قلت الزمالك؟ لان نفس نظريه المؤامره يعني. الزمالك ما كانش عندكم نظريه المؤامره السنه اللي فاتت. ده الاتوبيسات اتزملكت، ده القطر اتزملك، مش عارفين انتوا مش كنتوا فين. انا بس يا اخوانا قلت الزمالك عشان خاطر نظريه المؤامره عند الهلال هم عايز اسالك سؤال، وكده النسا اللي حصل ايه صح؟ ايه كده النسا اللي بتعملوه ده؟ طب انا عايز اسالك ايه كده النسا صح اللي بيحصل؟ احنا مش بتوع كده النسا. ايه اللي مش عارف استضيف وفد الهلال السوداني عنده وبتاع؟ اهلا وسهلا بيهم في بيتهم. كده النسا يا راجل ده وقته عادي جدا. يعني انت تكون اخوك واحد متخانق مع اخوك وعمال يتبلع على اخوك بكلام خناقه بالموضوع. لا يا راجل ده كده نسا والله، ده كده نسا. لا خالص، ده كده نسا والله. لا انا اعترض.
توقيته غلط يعني. الزمالك قلع لكل الناس اي يا سيدي علم راسي بكل ظروف طبيعيه، اخواتنا وفوق راسنا، واحنا ده لا لان بشيء بالعكس احنا سعداء جدا رحب جدا. بالهلال والمريخ في اي وقت، هلالابي مرغابي فوق راسنا في نادي الزمالك. طلعوكم. انا عايز اسال سؤال بس، وقت الزمالك عامل لكم كلو كده ليه دايما انتوا نادي القرن ونادي مش وحيد القرن والكلام الحلو اللي انتوا بتقولوه ده طبعا. والمبادئ والقيم؟ لا مش كلام حلو، ده حقيقه مش كلام حلو. ده حقيقه الكلام الحلو ده القيم والمبادئ والكلام الجميل ده، العبارات الفضفاضه دي احنا بنحييكم عليها. ايه بقى عقدتكم انكم تفكروا دايما في لعيبه الزمالك؟ دلوقتي خطفتوا كهرباء، ماشي خدوه ابنكم في الاساس، مش عايز يلعب عندكم، ما عندناش مشكله. طب دلوقتي بتفكروا كل دماغكم في امام عاشور، مصطفى محمد، ده تفكير الاهلي للموسم الجديد. يا جماعه ما تطلعوا لعيبه، ما انتوا نادي وحيد القرن، ما تطلع لعيبه يا عم. ليه؟ انت بتفكر في لعيبه احنا طلعنا ده عايزين امام عاشور، افشل وعايزين مصطفى محمد، مين قال كده؟ وعايزين احمد مين قال كده؟ يا عم مين قال كده؟ وعايزين فاروق جعفر. ايه يا عم طلع يا جماعه والله العظيم لو عايزين اي لعيب عندهم هناخده. مازيزو كان هناخده ازاي؟ مازيزو كان ممكن نجيبه في اي لحظه. ما جبتوش ليه؟ بن شرقي كنا ممكن نجيبه. كتبته وحطيته بالفانلة الحمراء. يا عم ده جمهور، انت بتحاسب على الجمهور يا اخوانا. والله العظيم النادي الاهلي، والله العظيم النادي الاهلي لو كان عايز ياخد زيزو السنه اللي فاتت كان ما تحلفش بالعظيم، اقسم بالله العظيم ما تحلفش بالعظيم. هو مش عايز ياخد زيزو والله العظيم يا اخوانا. مش عايز اقول لكم بس اسرار جوه النادي، انا عارف الاسرار جوه النادي الاهلي. وبن شرقي كان عرض علينا والله العظيم. بن شرقي اتعرض عليكم وما رضيتوش. وكيل بن شرقي اقسم بالله العظيم عرض نفسه على النادي الاهلي والنادي الاهلي رفض. النادي الاهلي قال لك وقتها ما كانش هيعمل ازمه. صح. اولا احنا مش مسؤولين، رامز جلال بيهزر معاكم. لما انتوا مش عايزين تعملوا ازمه، ثواني انا بسالك سؤال، لما انتوا مش عايزين تعملوا، هم عملتوا ازمه ليه مع كهرباء؟ لانه وافق. لكن اللاعب عرض نفسه علينا. طيب ايا كان، بص ماليش دعوه مين عرض، مش هدخل في تفاصيل، لكن انت عملت ازمه مع كهرباء، جاي يعني مع بن شرقي ما عملتش مع زيزو، ما عمل ليه يعني؟ المبادئ رجعت هنا وهنا ما كانش مبادئ يا عمرو، مش مبادئ يا اخوانا. انا دلوقتي اسالكم سؤال، انا عايز رامز جلال طلعوا لعيبه انتوا رامز جلال ايه مشكلته؟ بيستضيف لاعب من الزمالك ولاعب من الاهلي، يقول لي امام عاشور في مفاوضات مع النادي الاهلي، يقول له لا والله ما اعرفش. طب ما امام عاشور ممكن ينفي يعني، بيقول لك ما اعرفش فعلا، هو وكيل اعماله اللي يعرف. يا عم ازاي انا وكيل اعماله ده عايش في كوكب تاني؟ ما وكيل اعماله معاه على التليفون كل لحظه. هو طالما قال ما اعرفش، انا ما اعرفش، انت ليه يعني؟ يا عم لا يقول ما فيش مفاوضات مع النادي الاهلي يحسمها. لا ما فيش الكلام ده كلام جرايد، الكلام ده كلام اعلام، الكلام ده كلام في السوشيال ميديا. لكن انا ما بتكلمش على فكره في مفاوضات. لا يا عمرو انا بتكلم على الاهلي ليه عينه دايما عند الزمالك. اي لاعب، حتى كره السله خد المدرب، كرة السلة خد اللعيبة. يا عم انت بيمشي ليه من عندكم من الاول؟ يا عم قبل ما تسال ليه ده خدوا، اسال نفسك ليه مشوا من عندكم؟ ليه مشي؟ عندكم برضه بنفس الطريقة. مين مش من عندنا؟ هو اللاعب بتاع السلة يا جماعة رامز جلال من 2020 تقريبا لما كان عامل المجنون رسمي، استضاف علي معلول، حط تعبان علي معلول، قال له يا تعبان يلدغك يا تلعب للزمالك، اختار حاجه من اثنين، يا التعبان يلدغك يا تلعب في الزمالك. قال له لا التعبان يلدغني. جاب النهارده احمد عبد القادر، النهارده بيقول له ممكن تلعب الزمالك، قال له مستحيل يلعب للزمالك. ده هنعمل ايه؟ لعيبه عندها ولاء ولعيبه ثانيه. اعملك مع الولاء، ايه علاقه الولاء ما احمد عبد القادر عنده مشكله مع النادي الاهلي، فطبعا بيلاقي جماهيره يقول له انا من اولا العب في الاهلي. لا يا عم مش عايزينك، اولا ابوس ايدك ما تجيش الزمالك. اولا بص اولا يعني احمد عبد القادر الزمالك هيعوز وبيعمل. طب استنى بس، بص ارجوكم بس على كلامه. اولا الحاله دي مسجله قبل رمضان خالص، والازمه دي حصلت اللي بينه وبين كل الاخيره دي حصلت في رمضان. لا دي مش مسجله والله العظيم مسجله قبل رمضان، اقسم بالله العظيم مسجله قبل رمضان. مش كل الناس قبل رمضان، ده في ناس يا جماعه ارجعوا لللايف بتاع انا وعمرو، قلت لكم قبليها كهربا واحمد عبد القادر. ايوه صح طبعا، الاسماء قبل رمضان يا عم. لا رايحين امتى دي؟ طب استنى يعني هو راح امتى؟ في ناس جت دلوقتي بتسجل احمد عبد القادر ماشي مش دعوه، لكن لعيبه الكوره دي راح يعني دلوقتي 24 ساعه ويرجع ماشي ممكن وتدريبات الاهلي كل يوم، دي يروح ويرجع ازاي؟ هيستاذن قبل ماتش الهلال؟ لا طبعا يعني بعد ماتش الهلال امتى؟ ده ماتش الهلال امبارح يا عمرو. عدلت السماء انقذت المصري كان ليه ضربه جزاء النهارده، وعشان طبعا ما فيش ضربتين جزاء مش ضربه جزاء. فين دي ضربتين جزاء لمسات يد الاثنين وعدوا يعني. ادي يا اخوانا الفار اهو اتلغى الفار. العب بقى بس على مين؟ عداله السماء والله العظيم، ربنا عداله السماء. قول لي بقى هينفع مباراه الكاس تتلعب؟ لا طبعا لا مستحيل. هل الاهلي يوافق؟ لا طبعا، ولا بيراميدز هيوافق. وحتى الحكام الاجانب النهارده، بيراميدز النهارده قال لاتحاد الكوره لازم حكام اجانب، ولو ما عندكمش فلوس انا هتحملها.
يعني النهارده نادي بيراميدز النهارده عمل بيان رسمي وقال ان هو مش هيلعب مباراه الاهلي والزمالك. انا عايز اقول حاجه، يعني انا عايز اقول بس يا عمرو قبل بس ما انسى، مباراه الاهلي وبيراميدز الاخيره في الدوري مباراه في الدور الاول في الدوري كان حكام اجانب، وجي مين بقى؟ جه مين بقى؟ افضل حكم في العالم البولندي اللي هو ادار نهائي كاس العالم. فمش معقوله مباراه في الدوري عاديه، مباراه بثلاث نقط يحكمها حكم اجنبي، ونهائي كاس نهائي بطوله بين الاهلي وبيراميدز ما يكونش حكام اجانب. طبعا في حكام اجانب انا عايز هيجوا اقول حاجه يا جماعه، انا صعبان عليا بجد وزعلان جدا على التحكيم المصري. يعني لما الماتشين ثلاثه اللي عدوا اللي ما فيهمش فار، انا صعبان عليا الحكام شكلهم وحش قوي. النهارده الجهاز الفني للنادي المصري نزل نص الملعب واللعب شغال، المباراه كانت شغاله، نزلوا نص الملعب والمباراه شغاله. يعني المفروض ابسط حاجه في الدنيا انذار، ابسط حاجه. ان لم يكن القرار اقوى ما اكيد كان ظالم، ما اكيد كانوا عايزين يعترضوا على ايا كان. ايوه لا انا عارف، لا ايا كان مش ايوه ما انا عارف، لا مش مقبول طبعا، مش مقبول. الحكم فوجئت ان ايه، عمل نفسه مش شايف، مش واخد باله وعدى الموقف. يا جماعه ما ينفعش، ما هو ده بيهز صوره التحكيم. ما هو انا بتكلم والله بشكل عام، النادي المصري فوق راسي والجهاز الفني، بس انا بتكلم ان ده ما ينفعش، ده مش هو ده هيرجعنا سنين للخلف. اللي يشوف المنظر النهارده، المباراه شغاله واللعب شغال والجهاز الفني نازل يعترض جوه الملعب، نزل جوه الملعب دخل ولا تلت الملعب جوه، ازاي يا جماعه؟ عشان الفار مش موجود. يعني ما ينفعش الحكم المصري لازم شخصيته تبقى اقوى من كده. احنا فعلا من غير الفار اتعرينا في الكام ماتش اللي عدوا مشاكل كتير جدا. لا بصراحه يا عمرو الدوري بدون فار هتبقى فيه ازمات كتيره جدا جدا جدا. انا بقول لك هو دلوقتي لو الفار، يعني انا خلاص انا ايقنت بعد ونهائي الكاس لو من غير فار هتحصل كارثه. مش بلاش كارثه، يعني نقول ازمه كارثه. لا الكارثه لو بقيت مباراه الدوري ده بدون فار. لا لو الدوري استكمل بدون فار اعتقد ان في اخر اسبوع ممكن الدوري ما يستمرش، لان في انديه تكون مهدده بالهبوط وتتعرض لظلم وتبقى حجتها الفار مش عارفين بتاعه. فممكن هنشوف بقى انديه تنسحب وبيانات بقى انسحابات وان في توجهات والكلام ده كله ده. فانا شايف ان النهارده الوزير مشكور، الدكتور اشرف صبحي النهارده مشكور تدخل في الازمه ووعد بحلها، وان شاء الله باذن الله الاسبوع الجاي هيرجع الفار تاني. بشكر الوزير واتمنى ان فعلا لازم يتدخل في حاجه زي كده، لان الفار مهم جدا. احنا زي ما انا قلت وعلاء قال ان احنا تقدمنا خطوه، ما ينفعش نرجع لورا. انا تقدمت خطوه في الدوري، والدوري بتاعي بقى فيه فار وفي عوامل بتساعد الحكام، حاجه كويسه جدا. ما عندناش احنا ايه نجوميه، معناها طبعا بدليل كهرباء، غرامه في نفس اليوم 400,000 جنيه غرامه طبعا. والراجل رغم ان الواد اعتذر بس ما عندناش احنا عزم اعتذار، تعتذر ده حاجه انت مجبر عليها، بس لكن العقوبه مش العقوبه بس من لا ما فيش عقوبه تشيل، لا يا حبيبي لا بالعكس بالعكس زي ما عملتوا مع كهرباء وشلتوا العقوبات اللي عليه. بالعكس مين قال لك كده؟ انت مش عملت غرامه مليون جنيه على كهرباء؟ طبعا والله العظيم اتنفذت يا راجل، والله اتنفذت العظيم. طب يا اخوانا راجع الميزانيه هتقسم مليون جنيه وهتدفع له. ندفع له منين؟ الفلوس موجوده يا اخوانا. راجعوا ميزانيه الكوره بتاعت النادي الاهلي هتلاقوا فيها غرامه كهرباء، بس طبعا الاخ ما بيقراش طبعا. طب انا عايز اسالك سؤال. اسال يا عم. انتوا طلعتوا في التلفزيونات وقلتوا ان فلوس كهرباء حاطينها في البنك، والبنك بيدي فايده اعلى من الفايده اللي بتاع، طبعا كلام هلامي ما حدش يعرف يصدقه. ازاي فين البنك اللي بيدي فايده والدولار قد الفايده بتاعت كهرباء؟ ايا كان 120% الفايده. يعني ايه؟ هو احنا عندنا بنك بيدينا 120. ممكن كل حاجه ممكن عندكم. المهم ايا كان، هل الفلوس هتدفع؟ خد بالك باقي 48 ساعه تقريبا على فلوس كهرباء هتتحول. يعني انا شايف ان لازم تدفع، لان حرام ما يلعبش بصراحه. محامي كهرباء تواصل مع اداره نادي الزمالك وقال لهم ابعتوا رقم الحساب اللي عايزين تحولوا عليه الفلوس، ورقم الحساب اللي بعته نادي الزمالك هتحول عليه الفلوس في خلال 48 ساعه، والازمه انتهت على خير. واحنا طبعا يعني ما كناش نتمنى الازمه دي تكون بالشكل ده. 2,400,000 ايه؟ 2,400,000 وبعد كده الولد في بقى على النادي بتاعه 2 مليون دولار 400,000. ماشي ان شاء الله حتى حاليا يعني وصلت لكده. يا عم الواد بيجيب جون بمليارات يا راجل. شفت الجون بتاع ماشي، ما احنا عايزينه بس في الجون بتاع الهلال. طب والنبي لا، هدف جميل قوي، هدف رائع. طب ده بالنبي بيساوي كام مليون دولار ده؟ يساوي 3 مليون. ابعتوه ابعتوه 3 مليون احنا موافقين. الراجل ده وجوله في الزمالك. لا بصراحه كهرباء بصراحه حلال. كهرباء اكيد لعيب كويس، واتمنى انه بجد انه يشارك،
لان في النهايه لاعب كوره مهنته الكوره، يعني هو ان يشارك ويلعب ده حاجه مهمه، بس فعلا لازم يدفع الفلوس عشان هتدفع. الموضوع ده ينتهي خالص يعني. هتدفع، بس نتمنى ان شاء الله باذن الله تمام. انا عندي احساس انها مش هتدفع، مش عارف ليه يعني. ليه؟ احساسي بيقول لي ان في الاخر هيلجأوا للمحكمه الرياضيه تاني وهنلف لفه قانونيه تاني ومش هتدفع. ده احساسي، الله اعلم. لكن الله اعلم. انا بقول لك احساسي مش معلوم. انا اخر تصريح قاله اللي هو انا ماليش دعوه بتاعه، بس انا بقول المحامي لك بتاعه، انا شخصيا بشك ان مش هتدفع. الله اعلم. لكن ما عنديش معلومه، انا تكهنات يعني. هو احمد عبد القادر كده بعد ما لطش الراجل ببوكس كولر ده، لطش البوكس يعني زغده. ما زغدوا يا عمرو، ايه يا عمرو ده جاي يمسكوا بالايدين، راح الواد ناطر ايديه ومشي. يا عمرو لو انت بتشوف حاجه يا عمرو والنبي، عمرو ايه النضاره دي والنبي؟ لا ايا كان، ايه النضاره والنبي؟ الراجل زغده او يا عم زغده ايه يا عم؟ ايا كان هز صورته قدام لعيبته وقال لها ما في مش في لعيبه. ايوه هز صورته، ما هز الصورته ولا حاجه. لا مدرب عايز يقف مع اللعيب، اللعيب كان غضب راح سابه ومشي، ودي طبعا واقعه، طبعا واقعه مرفوضه. طيب ما احنا بنتكلم عن مرفوضه. بس ما زودهاش انت قوي، ما تحطهاش. لا زغده، لا ما تحطهاش زغده والمدرب شكله. لا انت شويه ضرب كولر شكله وحش دلوقتي قدام لعيبته لو ما خدش موقف عارف. لو سبناه يا اخوانا والله بيقول لك ده ضربه والدم ساح والعلاج الطبيعي نزل والدكتور نزل، الدكتور احمد ابو عبله، ونقلوا المستشفى. يا عم عمرو ما بيزودش ايه، هو الراجل كان جاي يمسك ايديه، الواد نطر ايديه ومشي وبتاع. والنادي الاهلي بصراحه والموضوع طبعا النادي الاهلي على طول، طبعا النادي الاهلي طبعا على طول طبعا كولر شكله